سلام. كي نقولوا الجمعة نقولوا طعام. الجزائر كل منطقة تختلف عن أخرى في الوصفة وفي التسمية أيضا، لكن وصفتي تاع اليوم c'est الكسكس الوهراني. للوصفة في une cocotte نحطو كمية من الزيت ونحطو اللحم تاع الغنمي، الكمية اللي تكونوا تحتاجوها، تقلوهم مليح وتزيدوا لهم جوج حبات بصل متوسطين، تقلوهم تاني وتزيدوا لهم حبة طماطم تكونوا رحيتوها من قبل، وتوابل كركم، سكنجبير، فلفل اسود، فلفل احمر وعود قرفة. تزيدوا معاها الحميصة تكونوا نفختوها ليلة كاملة، 100 تاع كرافس وملعقة كبيرة تاع طماطم صبرة وملعقة كبيرة تاع ملح. قلوهم مليح، كي تقلاو سقوهم بالماء سخون وغلقوا la cocotte تاعكم وخلوها طيب le temps que طيب اللحم تاعنا. الكسكس انا استعملت المتوسط، غسلته مليح وقطرته مليح مليح وزدت له الملح وزدت له كمية من الزيت. انا استعملت كيلو تاع كسكس ودرت معاه 6 معالق زيت ودرت معاها 2 معالق تاع الملح يكونوا moyens. ندوه ينشفو نديروه يفور حتى تشوفوا la vapeur طلعت لنا. entre-temps كانت المرقه واللحم طابو، زدت لهم الخضر، زدت لهم الجزر والكرعه الخضراء، خليتهم يطيبوا. et entre-temps aussi كان الكسكس تاعنا فارنا. مولي فارنا انا درت لهم زوج تاع les bols، يعني زوج كيسان تاع الماء، يعني كل رطل تاع كسكس تزيدوا لها كاس تاع الماء. خلوه ينشف تاني la deuxième fois. ومن بعد المرقه تاعنا كانت طابت، زدت لها البطاطا وغلقت عليها، خليتها طيب juste 10 minutes، البطاطا ما تشدلناش الوقت. et voilà المرقه تاعنا راهي واجدة. نحو الخضرة شو نقطعوها ونشبحو بها le plat تاعنا. الطعام تاعنا ينشف نحطوه يفور التفويره الاخرى كامل. كي نشوفوا الطعام تاعنا طلعت له bien la vapeur نحطوه في القصعه تاعنا ونديروا له des morceaux تاع le beurre. انا حطيت 4 معالق كبار تاع زبدة هي مارغرين وبديت نخلط فيه كما راكم تشوفوا هكا في la vidéo. تقدروا تخدموا بيديكم mais vraiment كان سخون بزاف بزاف بزاف، donc استعملت هكا ولا تقدروا تستعملوا ال fouet يسهل عليكم. و le dressage يبقى vraiment اختياري كيما تحبوا شبحوه. انا voilà ال dressage تاعي كان très très simple كيما تاعنا toujours simple، ما كان له تزيدو فيه بنين بلا والو. في الاخير سقيتو بالمرقه حمراء ثقيلة، الله الله واش نقولكم بنين كيما يحب القلب. Bon appétit.